كان في إنسان بينزعج من حاجة معينة أنت بتطرحها بتلح فيها يعني كويس، بيتصرف بصورة يعني دي الصورة اللي هو تصرف بها قبل أول زول اللي كان معاه ده أنا ما بعرف هو من وصل ولا في ماني عارف يعني. المهم إنه أنا طلعت من الغرفة بسبب شنو؟ بسبب الكلمة اللي أنا قلتها دي يعني، رغم إنه كانت في الغنية يعني الغنية كان بتقول الكلام ده يعني. يا أخي قمر وين خليه يعني أورينا يعني الغنية دي. أنا قلت تعليق على الغنية يعني المزعج شنو في الغنية دي يعني؟ هل المزعج الغنية ولا المزعج كلماتي يعني اللي أنا قلتها يعني؟ قلت إنه فعلا الناس بتدس يعني شنو يعني؟ أنا ما قصدتك أنت يا أول زول الفهم، سواء كان طردني منه إذا كان طردني عبد الرحمن أو الزول اللي قاعد معه وكان مودريتر. وتقريبا هم كانوا نفر واحد تقريبا مودريتر أو نفرين على ما أفتكر على ما أعتقد يعني، على ما أذكر في كان نفر أو نفرين. فبس يعني انت شنو يعني في الكلام ده فهمته على اي اساس يعني؟ انا ما بتكلم بس كلام عام، انا بتكلم قبل انا يمكن هسه لي اكثر من 10 دقائق بشرح للناس يعني مش في حاجه دي يعني في موضوع الغرفه الفات ده وفي حاجات كثيره جدا يعني في حاجات في اشارات فعلا انت اذا عارفها يعني انه الزول ده مزعج ومتضايق من حاجه محدده كويس. فالكلام مفهوم بالنسبه لي انا ده خلاني انا اشك من حقي يزول الشك يعني انت ما انسان مقدس يعني فعلا في الزمن ده ممكن يزول يبيع اي حاجه يعني هذه الناس قاعده تبيع يعني الشيء غريب شنو يعني ما في زول عنده الغداسه اللي ممكن ما يبيع ده يعني اي زول الزمن ده ممكن عادي يشتروه فعلا. فانت يعني تطلع توري الناس تقول لهم يا اخي فعشان كده انا ليش شكيت لانه قبل كده الكلام لانه الاحداث بتتراكم في عقلك انت كل مره في حاجه بتتجاوز تجيك فكره وبتتجاوز من حاجه كل الحاجات دي بتربطها مع بعض. بعدين زي ما انا بقول لك يا عبد الله الانفصال ما زول انفصال فكره ما شخص يعني كويس. فما في زول يفتكر انه هو جايب قداسه لنفسه وكده وعنايه وانه خلاص يعني.